عسلامة يا جماعة، وينكم وش نحوالكم؟ حاسيل وبعد ما سمعنا بجدل كبير على ضحى العريبي وصلت من تيك توك تاخذ 20 مليون في ساعة، باش نسألوا الشباب التوانسة هل ولاو يعملوا تيك توك يتبعوا ضحى، يشجعوا ضحى بنت بلادهم والا لا؟ وباش نسالوهم على الموضة وعلى الديكور وعلى الجو وعلى اللبسه وعلى الحطايط منين. حاسيلوا يا جماعة، قبل ما تتبعوا الفيديو ما تنساوش like واشتركوا بالقناة ونحبكم برشا وتابعوا معنا الفيديو. باهي، عسلامة. عسلامة. شنو احوالك؟ الحمد لله يعيش. لو نسالك على ضحى العريبي. ضحى شخصية نجحت بالرغم الصعوبات اللي تلقتها من هي صغيرة، وبالرغم الشيء اللي تلقته من انتقادات من التعليقات اللي تشوف فيها. انسانه ناجحة في التيك توك وواصلت، بدت من الصفر ووصلت توا التوانسة الكل يحبوها ومحلاها. باهي، انا لو نقول لك انت بديت تعمل في التيك توك، تعمل في فيديوهات تيك توك والا لا؟ لا. وكي سمعت ضحى وصلت ربحت 20 مليون في ساعة من تيك توك، ما شجعتكش انك باش تخدم على تيك توك، تولي على تيك توك؟ حق لا، اما هي يعني كي قالت انها ربحت 20 مليون تستاهل، خاطر فيها برشا تعب، فيها برشا مونتاج، فيها برشا خدمة، يعني تستاهل. انا ما شجعتنيش باش نكون في التيك توك، اما تستاهل خاطر برشا خدمة، نتصور تعبت عليها حتى في ساعة ولا في ساعتين. وهل أنت مقتنعة أنه فما برشا عباد ما توصلش في قرايتها وأما تنجم تنجح على ال digital في وقتنا توا؟ تنجم، فما برشا عباد ما ينجموش يوصلوا، فما اللي يتخرجوا ما يلقاوش خدمة، يمشوا لل digital، ال social media، انستغرام، تيك توك، يوصلوا لعند nombre كبير وينجموا ينجحوا، فما يعملوا لهم nombre de vues يعني ينجحوا فيه. وأنا نشوفها يعني نجحت بالرغم الصعوبات اللي تلقتهم، اللي حكيتهم البارح في عند هادي زعيم. نشوفها بالحق نجحت. شنو تحب تقول كلمة الاخرى توجهها لضحى العريبي؟ ان شاء الله ربي يوفقك وواصل ومحليك، وانت تنجم تكون قدوة لبرشا عباد ما لقاوش خدمة وما لقاوش برشا حاجات، بحكم خاطر انت متحجبه، وان شاء الله العباد الكل تقلدك خاطر في اللبسه نتاعك وفي كل شيء وفي الاحترام نتاعك، وربي يفضلك. عايشك، يعطيك الصحة ونهارك زين محلى زينك. عايشك. زعما يجيك نهار وتولي تصور كيما ضحى العريبي 20 مليون في ساعة؟ أمنيتي نولي انستغرام هذا. ما تفرج فيها هي من بعديك بالنصلو. استنى في ضحى العريبي، باش ضحى العريبي باش تتفرج عليها الليلة. أي. باش شنو تحب تقول لضحى؟ نحبك برشا وكمل لك ربي يفضلك ويجيبك صغير. الله محلاك. كما قلت توأم. وانتي باهي تبع ضحى؟ مش برشا في التيك توك، مش برشا، ما تعجبني. تعجبك، شنو تحب تقول لها مادامها تصور في 20 مليون في ساعة؟ يا ربي يرزقني ما يرزقك. وانت شنو تحب تقول لها؟ انا نحب نقول نحبك برشا وواصل هكاكا وربي يزيد. وانا نقول محلك برشا وواصل هكاكا كيف كيف، وان شاء الله نولي كيفها. dédicace لبنت بلادنا التونسية ضحى العريبي، برافو. شنو تعملوا في حياتكم؟ نقراو. باهي، انا لو نسألك توا لبستك منين تشري فيها؟ انت نبدا بك انت. الحقيقة كل مرة كيفاش؟ مريول. ايه احكي normal عادي ما تحشمش. مريول يعني شنو؟ مريول بابا. مريول بوك. يا عيني يا عيني، هذه كيفي ساعات تلقى قطعه بحلاها بتاع بوها تلبسها. تحب اللبس معناتها بتاع بوك والكل، oversize هكا وحاجات. باهي، وانت لو نسالك لبستك منين؟ هذه من برشكه، ما سرور ما نعرفش. سروال ما نعرفش. ما نعرفش. وشكون يختار لك دبشك، امك ولا وحدك؟ اما انا وما الاكثرية. باهي، وانت يا لاله محلى زينة تسوي في شعيراتها بالعربي يقولوا لها صحة الجبده. يجيني لبستك منين؟ كل قطعه سميها لي منين؟ هاي هذايا من جونيفر. باهي، هذايا من جونيفر. قداه؟ لك ما نعرفش. قداه ما نعرفوش. باهي كملي. باهي، وهذوما ما نعرفش الحقيقة منين، ما شريتهم لي. وانت زاده تختار لك معناتها امك والا انت؟ وحدي. وحدك. باهي، لو نقول لك قداش تقيم روحك وتقيم جمالك، قداش تعطي روحك على 10؟ 10 100 من 10. 100 على 10. اكيد. واثقة في نفسها حبيبه قلبي. ايوه هو ده الصح. وانت؟ 8 على 10. لا انا 100 على 10. هي قالت لكم 100 على 10 ذي. وانت؟ انا 10 على 10. وانت 10 على 10، واثقة في نفسها كمان حبايب قلبي. محلى زينكم ومحلى صحبتكم. قداش عندكم اصحاب؟ قداش مع بعضكم معناتها تعرفوا بعضكم؟ اكثر من عام. اكثر من عام. اكثر من عام. نحن اكثر من 3 سنين لا تربوا هكا ان شاء الله. هذه اكثر من عام. هذه اكثر من عام. نحن عندنا برشا من نحن صغار. احنا best. نقولوا الثلاثي المرح هكا ولا مش هكا؟ يا بوزينكم ومحليكم وربي يفضلكم لبعضكم. باهي لو نسالكم انتم عندكم تيك توك والا لا؟ اي عندي. باهي تريق في الدبش وتلبس في الدبش، تاخذ معناتها في ماركات من التيك توك مثلا وتتبع الجماعة اللي تلبس في التيك توك، تلبس كيفهم ولا؟ اي. باهي لو نسالك هذه منين؟ من الجزائر. من الجزائر، والسروال؟ من تونس. الجزائر وتونس معناتها لابسهم الزوز مع بعضها. اي باهي عامل تيك توك ولا؟ وتحب توصل نهار كيما ضحى ولا تحب تطمح لما اكثر؟ ما خير. هي ضحى قالت لك انا ناخذ 20 مليون في ساعة. في ساعة. وصلت انت خذيت مرة 20 مليون في ساعة؟ ما وصلتش خذيتهم حياتي الكل، ملي تولدت لتوا ما وصلتش خذيتهم. تطمح انك باش تخدم على التيك توك، كي سمعت الكلام هذاك من ضحى تشجعت انك باش العباد الكل حبت تخدم وتدخل كيفها فلوس، وعلاش مش خير منها يعني. معناتها كما يقولوا فيها ضحى شجعتك. ايه العباد الكل يحبوها اصلا نتبعوا فيها. شنو تحب تقول لبنت بلادك ضحى العريبي؟ اخدم على روحك وان شاء الله تعمل ما خير. يعطيك الصحة ونهارك زين. عايش.